و5 خوتي، نوضو شوفو. oui خوتي، رانا مزية، رانا الحمد لله على سلامتنا، خرجنا من الحبس، حكمو علينا 5 سنين. دوك نريحو في مكش بلاصة ونحكي لكم خوتي، كي نلحقو البلاصة نرجعو لكم خوتي. بعد ما لحقنا راح نجمعو نحكي لكم خوتي. oui خوتي، بعد راهم الحمد لله على سلامتنا، رانا خرجنا من الحبس وحكموا علينا 5 سنين، انا وواحد اسمه فوبيا. الحمد لله على سلامتنا خرجنا، وكون نحكي لكم واش درنا متأمنوش خوتي. حكموا علينا زوج الله، راكم فاهمين. المهم غادي ندبرو مكاش خدمة نخدموها خوتي، نروح نشوف مكاش خدمة. وواحد راه عيط لي خوتي، دقيقة تشوف رد عليه. oui موحا العزيز، كي داير؟ لاباس؟ خويا، وانت؟ الحمد لله. على بالي بلي خرجت من الحبس. هو على خرجت من الحبس تقول لي. oui، الحمد لله على سلامتك خويا، راني دبرت لك خدمة، على بالي بلي خرجت من الحبس وقاعد كيما. oui، خصني خدمة. المهم راح نبعثك عند واحد حدا سبيطار ثم روح عنده وقول له ورسلني عندك موح. صح موح، قصدك. يا خوتي، بعد ما نلحقو الماينر نجيكم خوتي. بعد ما لحقنا نشوفو ذا السيد. بسم الله، بسم الله، تبارك الله. oui العزيز، ça va شوية ولا؟ والله الحمد لله خويا، واش خاصك؟ راني باغي نخدم، انا ندخل في دي الخدمة. عندك la carte؟ oui. oui عندي، هاك la carte شوف. اي. مليح، غادي نقابلك خويا ومرحبا بك، خدم مليحة. ميرسي العزيز، رانا خدمة. رانا نخدمو خوتي، وحجرة ثقيلة بزاف، مش كي نكمل في ذي الخدمة. نروح نروح. ايوا رانا نخدمو، راهي عندنا دراهم مليحة. حجرة ثقيلة خوتي. ايوا رانا نخدمو. حجرة ثقيلة بزاف خوتي. خوتي، فوتنا 5 سنين في الحبس، كلش مثلي، permis، بطاقة تعريف. المهم خوتي، راح نخدمو نمدو دراهم ونسي نديرهم. كرهنا خوتي، والله كرهنا. مزية خرجنا من الحبس. المهم انا نروح نشري خوتي، نروح نجحت خوتي، راح نشري ماكلة. بعد ما نلحق الماكلة نجيكم خوتي. ايه خوتي، بعد ما لحقنا لل store، المهم خوتي راح نشرو همبرجر و jus. راح ندخلو خوتي، بسم الله. السلام عليكم. oui خويا، ça va شوية؟ المهم خويا، خصني همبرجر و jus، مدلي همبرجر و jus. صحت، ميرسي خوتي. راح نجمعو ونضربو. دقيقة نجمعو خوتي. المهم غادي نضربو همبرجر. بسم الله. اوه بنينة الماكلة، نضربو فيها وتجي.